صباح الخير. صباح الخير. نقدروا نمشيو شوية؟ عندي هضره معاك. علاش حبست؟ كي نهضروا لازم نحبسوا، grand plan من الله. جيت نقول لك انا وياك خلاص. ها؟ وشنو؟ واش صرالك؟ على بها ما كنتيش جاوبيني في الهاتف. كنت مشغولة، خدامه يا اخي على بالك. اما عرفتي على واحد اخر. ها؟ اه ونموت عليه. C'est un pilote. انا كيفاش راح ندير؟ تحب نصارحك؟ Jamais حبيتك. Parce que انت معروف، كان يعجبني الحال نمشي معاك والناس تشوفني معاك، وهذا ما كان. شاني ندير؟ اسمعي، عملنا مليح كيما حاش نتلاقاو، خلاص. مازالني نحب مرتي. Hasta la vista baby. Coupé fort fort جمال fort bravo bien voilà اللعبة. Vraiment vraiment rien à dire. عندك وجهك يعبر، عندها واحد الوجه عباك قريب خرج من l'écran يا محينك. Fort vraiment. Donc مليح مليح جمال مليح مليح. وشنو علاش ما لعبتش بالزاوش؟ علاه؟ لعب معاه الزاوش، هذا شخصية معاك، هذا يسموه الاتصال الوجداني، فهمت؟ درت له هاك. Mais non ما يكفيش، لازم تكاريسيلو باش يحس بيك، OK فهمت؟ كيما دارت هي. شوف شوف التمثيل، فهمني جمال، التمثيل لازم تلعب كلش. شوف نعطيك un exemple باش تفهموا كاع. واسمه موليير كي كتب المسرحية تاع هاملت. ها؟ موليير شكون كان المخرج تاعها؟ تشيكوف. تشيكوف واش قال للممثلين تاعهم؟ قال للممثلين تاعو قال لهم التمثيل وشنو هو؟ سهل، l'extérieur و l'intérieur، l'extérieur يطبع l'intérieur، فاهم؟ و l'intérieur يخرج، وين يخرج؟ في ال corps، فاهم؟ العب le corps تاعك، voilà لازم الحس. انت تحب الفيلم هنودا؟